سيد الشهداء سيدنا இமாம் ஹம்சா மௌலானா நாயகம் ரலியல்லாஹு தஆலா அவர்களுடைய சங்கை மிகுந்த மௌலூத் ஷரீஃப் இப்பொழுது ஆரம்பிக்கப்பட போகின்றது. ஹம்சா நாயகத்தை 105 வருஷத்துக்கு மேலாக கொண்டாடி கொண்டிருக்கக்கூடிய எங்களுடைய அப்துல் ஹமீத் ஆஜியார் அவர்களுடைய குடும்பத்தார்கள் வருகை தந்திருக்கிறார்கள். மாஷா அல்லாஹ். எங்களோட சையத் அனீஃப் மௌலானா அவர்களுடைய பேர்ல மாஷா அல்லாஹ் அல்ஹம்துலில்லாஹ் முதல் தடவை போதும் ஹம்சா நாயகத்தின் மஜ்லிஸ் தொடர்ச்சியை நான் மட்டக்குள்ளின் போய்த்து வந்து இந்த வருஷம் மிஸ் ஆகிட்டதால 2 மௌலூத் தந்துட்டாங்க. ஷேக் உஸ்மான் அப்பா என்ன தந்துனா அனீஃப் மௌலானா தந்தாங்க. 2 கேட்டு أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إلى حضرة سيدنا ونبينا ومولانا محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم، ثم إلى روح سيدنا أمزة بن عبد المطلب بن هاشم عم النبي صلى الله عليه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس. يا كريم يا رحيم يا الله. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم وبارك عليه. اللهم صل صلاة كاملة وصل سلاما تاما على سيدنا محمد الحمد به وقد تفرج به الفرج وتقضى به حوائجنا وحوائج الخواتم. آمين. صدق الأماني الكريم وعلى آله وصحبه بكل وجه ونفس بكل معلوم لك. آمين. اللهم احنا برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين. اللهم اغفر ما اجتبيتك الأرض يا قوة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وبارك على أنعمت على النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله تعالى وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سلام الله على طه رسول الله. صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله. توسلنا بمثل هدى ونرفض من هجوم رضا ويوم
بقراء كما في طيبة يجرى لحمزة سيد الشهداء بأهل طريقة العلوي وهمة كل مصطفى بسيلان ومرتضى بحمزة سيد الشهداء بثاني عشر من رجب مع النزحيب والعتب وبتفصيل بالطلب بحمزة سيد الشهداء هب لنا مددا وأكثر جمعنا عددا واغفر غيرنا عددا بحمزة سيد الشهداء بحمزة سيد الشهداء واغفر لك يا كافي لسيد حسين صحابي مرتب جامع الوافي لحمزة سيد الشهداء خليفة سيد الفضل ولي الله من نسله مشايخنا أولي الفضل لحمزة سيد الشهداء في المشرع النبوي وشيخ طريقة العلوي لسانها لطالبي لحمزة سيد الشهداء الأجر من أجر مناقبه ومن أدرى بمدحته ومن أقرى لحمزة سيد الشهداء لحمزة سيد الشهداء لقصدنا بها وقارئها وسامعها وحاضرها وقاصدها لحمزة سيد الشهداء ولا يبقى عبد الرحمن بني الحاج ميراني سليم الحكيم سيراني بحمزة سيد الشهداء صباح تمناني وفيض خلابك الهامي على محبوبك الحامي وحمزة سيد الشهداء وأتباعي وأحزابي لحال الله أقطابي وحمزة سيد الشهداء صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي بعث الانبياء اللهم صل وسلم وبارك عليه وداعيا الى الله باذنه سراجا منيرا وافاض عليه عظيم المهابه والجلاله وهدى به الى صراط السبيل ولتقارى اسعادا واذلاله واصلعه في سماء الوجود بدرا وأسرى في أخبار
إلى الله ورفعني السبعين إلى إجابته أقواما كراما يصيروا ذكرا وجاهدوا صلى الله عليه وسلم حق جهاده فحق لهم المثوبة والبشرى فلا بد مما رأيت وعلى آله وأصحابه ووارثين المتأدبين بآدابه معقدة الأولية والرايات وفرح السرايا وسنة الأمارات وبعد فيقول المقتدر إلى فضل الكريم المنجي جعفر بن حسن بن عبد الكريم البرزنجي رحمه الله هذا روض عريض أنزاه يتيم ونسيمه بنفحة نحو سيد الشهداء حمزة رضي الله عنه وإن الواقف وجوده بداره أسماء من فسامعه ربيق الشهادة وبذل نفسه في نصرة الدين المحمدية ومهجر الإسلام بهذا لا في الأمل والوجوه رياضه وانتهاله مناهج احتياله واستنزال دواريه من بروج النور ونظمها في سطورها المستور للكفراء إسرام للراتب بين يديه ضريعه المقدس ولا سيما في ليلة زيارته الكبرى التي يصبح صبح غروبها ورها وتنفس واستنزالا بذكر الأمة للأحياء بسواء البركات الغزير مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم حرج بواد اللهم اجب دعوانا عليه وحمدنا
عقدتها لديه. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. وأقول هو سيدنا حمزة بن عبد المطلب بن هاشم أم النبي صلى الله عليه وسلم وأخوه من الرضاعة، وضعتهما صهيبة مولاة أبي لهب مع أبي سلمة بن عبد الأسد المخزومي. وكان حمزة رضي الله عنه من النبي صلى الله عليه وسلم، وقيل بأربع والإرضاء في زمانين. وأمه وأم صفية بنت عبد المطلب هالة بنت قهيب بن عبد مناف بن زهورة بنت آمنة رضي الله عنها أم النبي صلى الله عليه وسلم. وكان له من الأولاد 5 منهم يعلى وعمارة وعمرو وعامر، ومن الناس أم الفضل وأمامة، ولا عقب له الآن. وكان رضي الله تعالى عنه شجاعا كريما صمحا، أشد فتى في قريش وأعزه شكيما. أسلم في السنة الثانية من البعثة، وقيل في السادسة، وضرب في يوم إسلامه رأس أبي جهل بقوس فشجعه شجة منكرا، وقال للنبي صلى الله عليه وسلم: يا ابن أخي أظهر دينك، والله ما أختار أنني ما أضلت الغضراء عني على دين قومي. وعز رسول الله صلى الله عليه وسلم بذلك، وكف المشركون عن بعض ما كانوا ينالون منه، وهاجر إلى المدينة. أول لواء عقده رسول الله صلى الله عليه وسلم كان له حين بعثه إلى سيف البحر من أرض جهينة في سنة 2 من الهجرة، كما قاله المدائني. وأنشد ابن هشام رضي الله تعالى عنه لحمزة رضي الله تعالى عنه في ذلك: وما برئ حتى تدبت بغارتي لهم حيث حلوا أبرتهي راحة الفضل بأمر رسول الله أول خافقين عليه لواء لم يكن له من قبله. اللهم بارك عليه. وشهد رضي الله بدرا وهو معلم به كثيرة وعامة وعبلا فيها ثلاث عليمة، فقاتل بسيفين بين يدي رسول الله صلى الله عليه وسلم، ومدد سناديد الكفر وقال بأهل الشرك إلا خائف. فقال رضي الله عنه في يوم يقضي مثل الجمال إلا ولد والأسد الباري يهد المشركين بسيفه حتى ما يقوم له شيء. وقتل حدا وثلاث رجلا كما قال الإمام الطبري رحمه الله تعالى. ثم أتى سنة بمكان على ظهره ببطن الوادي عند جبل الرمى، فانكشفت درع عن بطنه، وكان محشي بن حرب مولى جبير بن مطعم محظورا تحت الصخرة، فرزقه بحلبة وكلمه الله تعالى بشهادة على يده في يوم السبت منتصف الشوال سنة 3 أو 4 من الهجرة أو 57 سنة، وقيل 59 وقيل 54 سنة. ثم مثل به المشركون وبقروا بطنه وأخرج قائلا نسائهم كبدا فلاكتها ومضاتها فلم تستطيع أن تسيرها وتبتلعها فألقاها بها. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بلغوا ذلك لو دخل بطنها لم تدخل النار.
لأن حمزة رضي الله عنه على الله من أن يدخل شيئا من جسد النار. اللهم اقدم جمع الرضوان عليه وأمدنا بالأسرار التي أوجدتها لديه. ولما وقت رسول الله صلى الله عليه وسلم وقام به الى التمثيل الى شيء لم يمر الى شيء قد كان يحتاج الى تنفيذ منه وراده الليل وقال انه صاب مثل هذا ما موقفنا اضيل من هذا وقال لولا ان تجزع صفيه ونساء ان يتقابلوا لم يعود منه حتى يوشر الى بطون سباحه وخواصر الدبر اي لشده يشتد غضب الله على من فعل ذلك كما في روايه ولئلا لفرني الله قريش لا امثلن بسبعين منهم فانزل الله تبارك وتعالى وإن أقبلتم فما أقبلتم بمثل ما أقبلتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تكن في إليك مما ينكرون إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. فقال صلى الله عليه وسلم بل نصبر وكفر عن يمينه وقال رحمة الله عليك أي عمو فإنك كنت ما علمت فقولا للخير ووصولا للرحم ثم ولاه بالقبلة وقف على جنازته وبكى وشهدك حتى قال يبلغ الغيث وهو يقول يا عم رسول الله صلى الله عليه وسلم وأسد الله وأسد رسول الله صلى الله عليه وسلم يا حمزة يا فاعل الخيرات يا حمزة يا كاشف القرآن يا حمزة يا ذاب المعنى ولي رسول الله صلى الله عليه وسلم. وكان جاءني جبريل عليه الصلاة والسلام وأخبرني أن حمزة رضي الله عنه مكتوب في أهل السماوات السبع عبد المطلب رسول الله وعبد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم أدم جمع الرضوان عليه وأمدنا بالأسرار التي أوجدتها لديه. وعن الصديق في قوله تعالى فكما وعدناه وعدا حسنا فهو باقيه انه نزل في حقه سيدنا حمزه رضي الله عنه ونزل في عن جريج نزل في قوله تعالى يا ايها النفس المطمئنه ارجعي الى ربك راضيه مرضيه انه في سيدنا حمزه رضي الله عنه وكفنه صلى الله عليه وسلم في نمرة إذا مدوها على رأسه انكسرت رجلاه وإنما مدوها على رجليه انكسر رأسه ومدوها على رأسه وجعلوا على رجليه الذكر وفي ظهره الحمر ولم يصلي عليه صلى الله عليه وسلم كما هو الأكبر والصلاة عليه من الفصائل ودفنه بالروضة المشهور بها قبره الآن وعليه خطبة جليلة كانتها ام الخليفه ناصر لدين الله احمد بن مختار العباس رضي الله عنه. في سنه الاستماع محمد بن قال انما في قبر عبد الله بن جعفر رضي الله عنه وسلم عمير رضي الله عنه قيل وسمى بن عثمان رضي الله عنه الذي عند راس مشهده رضي الله عنه قال رحمتين رضي الله احد اولاد الشريف السليم بن محمد ابي نعيم رضي الله عنه القبر الذي في صحن المسجد قبر بعض الامراء المدينه من الاشراف. اللهم اقدم جمع الرضوان عليه وأمدنا بالأسرار التي أوجدتها لديه. اللهم صل وسلم وبارك وكرم عليه وعلى صلى الله عليه وسلم الى المدينه بعد الوقعه سمع النساء الى نسائه يسكين على قتلائه وقال ان حمزه رضي الله تعالى عنه لا فواكه له وبكى صلى الله عليه وسلم
فأمر الأنصار نساءهم يبكين على حمزة رضي الله تعالى عنه قبل قضائهم وصار نساءهم مدة من الزمان لا يفتنون في معدن إلا ويغتنين بالبكاء على حمزة رضي الله تعالى عنه. وقال كعب بن مالك الأنصاري يبكي في قصيدة يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا رب صل على النبي محمد ولقد أوذيت بفضل حمزة حتى للت لنا كل جو منها ترعد ولو أنه فجعت عيره بمثله لرأيت رأسي زهراء يتهدد عندما كان من زهرة هاشمي حيث النبوة والندى والسدد والحقير القوم والجلاد إذا أتت ريح يقاد الماء منها يجمد وذلك إن الكمين يمدندنا يوم الكريهة والقنا يتقصد وتراه يدخل في الحديد كأنه ذو لبغة السفن البرازيل عربد والنبي محمد وصفيه ولد الإمام وطاب ذاك المولد المنية معلما بالأسرة نصر النبي ومنهم المستشهد وأمن لنا بالأسرار يوم العالمين ما بقيته قيل انه في ذلك اليوم الشهاده وكان له بما احسن من الله الحسنى زياده ومن المهاجرين لطيف بن رضي الله تعالى عبد بن عقبه رضي الله تعالى اسعد بن مولى سلمى بن عثمان رضي الله تعالى عبد الله بن قيس رضي الله تعالى وهو بن رضي الله تعالى عبد الله بن حبيب رضي الله عنه عبد الله بن حبيب رضي الله عنه عبد ربه رضي الله عنه مالك بن خلف رضي الله عنه مسلم بن عمير رضي الله عنه فلس رضي الله عنه عمر بن قابوس رضي الله عنه أوس أنيس بن قتادة رضي الله عنه إياس بن عوف رضي الله عنه ثابت بن الدحداح رضي الله عنه ثابت بن عمر رضي الله عنه ثابت بن وقش رضي الله عنه عارف بن أنس رضي الله عنه عارف بن عوف رضي الله عنه عارف بن عدي رضي الله عنه عبيدي رضي الله عنه عبيد بن زيد رضي الله عنه زيد بن جابر رضي الله عنه بن أبي عامر رضي الله عنه عاشر بن قتادة رضي الله عنه خيثمة بن حارث رضي الله عنه رافع بن يزيد رضي الله عنه فاطمة بن عبد
منذر لله خالد بن وقشر لله زياد بن سكن لله بحار لله زبيد بن عاتق لله سعد بن ثابت لله عبيد لله نذير لله سيفي بن أيلي لله عامر بن يزيد لله عباد بن سعد لله عبد الله بن جبير لله بن سلمة لله عيد بن عمارة بن زياد رضي الله عنه بن عبد الله رضي الله عنه معاذ رضي الله عنه ولد بن أكبر رضي الله عنه عيسى بن حارث رضي الله عنه محمد بن معزم رضي الله عنه بن حاتم رضي الله عنه زيد بن سكن رضي الله عنه سعد يسار مولى أبي حي رضي الله عنه أبو حبة أبو حزام بن أبو سفيان رضي الله عليه وأمدنا بالأسرار التي أولدتها لديه Amor era zamanu bi'arli kana mufarro min zamani ilayhi wa idha Muhammad jadu alayka bima صلى الله عليه وسلم على هؤلاء العدل يريد من ينزل في سبيل الله إلا والله يبعث يوم القيامة يدين المجرم والريح المسك وقوله صلى الله عليه وسلم إخوانكم بإذن الله أرواحكم في سواء في قلوب
تريد أنهار الجنة وتبطل من ثمارها تعين إلى قناديل مؤلفة في الأرش فلما وجدوا طيبا مأكلهم وحسن مكيلهم قالوا يا ليت إخواننا يعلمون ما صنع الله لنا لئلا يشهدوا في الجهاد ولا يذكرون في الحرب فقال الله عز وجل أنا أبلغهم عنكم فأنزل الله على رسوله هذه الآية ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وأمدنا بالأسرار التي أودعتها لديك. وأما حياة الحقيقية حياة في الدنيا يصلون ويصومون ويأكلون ويشربون إلى الاحتياج إلى الطعام بل بمجرد الإقرار والإكرام ويخرجون من قبورهم ويتصرفون بالملك والملكوت والملك والسفله ونعمه فيها مزايا شاركوا فيها الأنبياء عليه الصلاة والسلام وقد كتب عن شهداء يوم بعد 40 سنة فوجدوا رواة تنثني أترافهم وفرت من ظهورهم رائحة المسك وأصابت المسكات قدم حمزة رضي الله عنه قال في لسان العيون فأميتت يد والد جابر رضي الله عنه في بدنه فانفتح دم فردت إلى مكانها فسكن الرفاء وعن جميعه وسبوا بهم من أهل الرفاء أنهم يرون الشهداء متتابعة على عيونهم يسيرون فإذا نظر إليهم إلى الموضع الذي رآهم فيه يراهم في مكان آخر على بعض الوجود وهكذا ينتقلون في نظره انتهى وقد أخبر عليه الصلاة والسلام عن شهداء أحد أن من زارهم وسلم عليه إلى يوم القيامة ردوا عليه وقد سمع ردهم السلام على من سلم عليهم جماعة من الأخيار وكان عليه الصلاة والسلام يأتي قبور الشهداء بأحد على رأس كل هول ويقول سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقب الدار وهذا يسلم دليلا لأمر أهل المدينة في زيارة الحمزية الرجبية التي صنعها بعض أهل جنيد المشرعي للنهار رأى في سيد حمزة رضي الله عنه وكذلك اللهم ارض عنه أجمعين وكلنا على من ناصر ومؤمن اللهم أجزل وعافينا بالأسرار التي أودعتها لديك. اللهم صل وسلم وبارك عليه بحيث وقف بنا جواد المقال عن الإثم عن الإجراد والعاد بكل ذي وجه وبنا لحياتهم من هذه الحقيقية ما رماه من مستوفين إلى جودهم وإذاته ومستجرين من الأخلاق مواهبهم ما ربنا غير وراء الذين ينالون من الله فوزا وباعوا نفسهم تهدى بلال بمولاهم المرشدون قوله تعالى فاستبشروا ببيعكم الذين بايعتم به وقالت الجنة مأواهم وجعلوا أقام المشركين ماذا من تراهم رضي الله عنهم وأرضاهم وأنهم ناطقوا بمزايا محكم التنزيل أنتم المحبوبون برقائكم تستغفرون والتبتين أنتم الأحياء المرزقون في دار السلام أنتم الذين يستسقون باطل الرحمن
أنتم خزائن الأسرار أنتم مطالع الأخبار أنتم طوالع اليمن والأمان أنتم تلاعب الفوز والرضوان أنتم الفائزون بوجودهم المعلى من حز العطاف بين الخفية والعوال أنتم جهانة فما نداؤكم عند اللقاء إلا نزل النزال أنتم النجوم في الابتداء أنتم الرجوم على الإداء أنتم الترجاء بكل وان أنتم السلوم على كل عدوكم وقال أنتم الغياث عند كل خطب فاضل أنتم الملاذ عند كل كرب فاضل ونحن فقراء نادلون بجنابكم والضعفاء نائزون بنظامكم المتمسكون بمشيق عراكم التي ليس لها انبسام والمعتصمون بمتين حبلكم الذي هو السبب الموصل إلى المرام فأنهاضوا جلال ذمتنا وعجلوا بكشف كربتنا وأسعدونا من تسير نظركم بلمحة وأمدونا من عرف عنايتكم بنفحة وأعيونا بقوة وأيد وأغيشونا بعزمة تدفع عنا كل بكيد فإن لم تكن أيها السادات أحيانا لذلك فجانا بكم بالإعطاء والسماء أخر وإن كانت أعمالنا وعرة المسالك فهماكم للمستجيرين رحمة صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم يا نبي سلام عليكم يا رسول سلام عليكم يا حبيب سلام عليكم صلوات الله عليكم مرحبا يا سيد الشهداء حمزة مرحبا بالحماية سيد الشهداء حمزة رضي الله عن أسد الله سيد الشهداء حمزة السلام عليكم يا سيد الشهداء حمزة ناصر الإسلام دهرا سيد الشهداء حمزة
حمزة نال فوزا يوم أحد سيد الشهداء حمزة زاره في شهر رجب سيد الشهداء حمزة قد بدا النبي عليه سيد الشهداء حمزة وحمد الرحمن فينا سيد الشهداء حمزة جامع الفضل الجزيل سيد الشهداء حمزة حامي الفتح المبين سيد الشهداء حمزة عيدا فاخرا ونصرا سيد الشهداء حمزة يا جبريل لأجل سيد الشهداء حمزة وهو حي في ظهره سيد الشهداء حمزة ونعمنا بجاه سيد الشهداء حمزة ومنا سؤال بفضل الشهداء حمزة وجمعنا في جنود سيد الشهداء حمزة ومنا لنا بفضل سيد الشهداء حمزة والله يغشى سيد الشهداء حمزة مرحبا يا سيد الشهداء حمزة مرحبا بذكر ما يا سيد الشهداء حمزة صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم বলে মোটর দুকুল আপনার বদলা মুহিয়দ্দিন আব্দুল কাদের জিলানী ওসমান করে আউদুল রায়া বলা হচ্ছে না يا دستگیر يا محي الدين علي القلوب بحوزكم يا محي الدين معني درير جد قيتام محي الدين ما لك قلبي ويراكم وزي محي الدين نازلة علينا محي الدين ولعفة فينا منام محي الدين عفت دورك يمي علو محي الدين عفايا قشت يعطي بيبير محي الدين مستعدلا كمول فريا محي الدين وكغيره من صبوتي يا محي الدين غفري بولك يا البير محي الدين بعد ما يجين دوني قوارم دار محي الدين محي الدين
حسن فينا محي الدين ما دام ذكرك صالحا يا محي الدين شرقي और कई तागुमना तेरे محي الدين शंकर यम शेवलम हिंदम सबदेखो محي الدين देखो नेमल बेला محي الدين تقدبكم ثم سعدي يا محي الدين نور di petran محي الدين أمي puyan rot kadam nanjaitin dan محي الدين أسلقنا محمد يا محي الدين وأثر علينا أوقاتنا يا محي الدين بلايك ولي النرتيبي بير محي الدين نالا واقع يندينا كي قدر البير محي الدين وسن غواتي معنا وخذ يا محي الدين هيا دينا سكرتنا يا محي الدين وسن غواتي معنا وخذ يا محي الدين هيا دينا سكرتنا يا محي الدين وسن غواتي معنا وخذ يا محي الدين هيا دينا سكرتنا يا محي الدين எங்கள் மொழியை على حقيقة தாங்கும் محي الدين எங்கள் மரண வேளையில் محي الدين حوض الورايا تستغير يا محي الدين أحيي القلوب بحوضكم يا محي الدين روضة محمد تكريما صلوا عليه وسلموا تسليما ربك برب حاضر والتوفى من العبادين والرحمن يا عبد القادر شيخنا يا عبد القادر ربك برب حاضر والتوفى من العبادين والرحمن يا عبد القادر شيخنا يا عبد القادر وبك برب حاضر والتوفى من العباد والرحمن يا عبد القادر سيدنا على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم আমরা নাই বাবাটা আলিমত বললেন দোয়া ওদের আমরা যাচ্ছে বাবা মৌলভী আমরা মৌলভী بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين كثيرا طيبا مباركا فيه على كل حال وفيه مدعوه اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه لنا في علم الله الصلاة الدائمة بدوام قول الله اللهم يا من بدت له الأصوات من أهل الأرضين والسماوات يا من لا تغلبه المسائل ولا تختلف عليه اللغات وكثرة البصائر يا من يملك هوائج السائلين المحتاجين ويعلم ضمائر الراجين نسألك بعلوس حضرات المجد أسرار سره في أسارير الغور والنجد نور الآيات البينات وصول الكلمات التامات إمام الملأ العلي المهين وخطيب الموقف المعظم والحشر المتكلم سفير مراد حضرات الذات
وسدين جلالة الأسماء والصفات وبآله الذين أوصى بالمسيء منهم والمحسن وحث على التمسك بحبهم كل مؤمنة ومؤمن وبأصحابه الذين شدوا إذر الإسلام بما سبق لهم من السعادة ولا سيما الذين قضوا نحبهم في مرضاتك وختم لهم بالشهادة فاستجيب لنا دعاءنا وتملأ من فيض فضلك ودعاءنا وتصلح عوراتنا من روعاتنا وتكفينا مهماتنا وتوفقنا لما ينفعنا بعد مماتنا وترفع لنا درجاتنا وتجزل أجورنا ومصوبتنا وتكر برضوانك من العيون وتقضي عنا الحقوق والديون وتصلح لنا ذرياتنا وتبدل سيئاتنا بحسناتنا وتجعلنا من الذين ابتهجت سرائرهم بذكرك ولهجت ألسنتهم بشكرك وشغلت جملتهم بأمرك ووجلت قلوبهم من بعيدك ومكرك ودخلوات أنسهم وميزانهم والمناجاة في وقت الأسحار راحتهم وريحانهم وذكر الله نزهتهم وبستانهم تلاوة القرآن نعيمهم وشربانهم اللهم إنا نسألك بصاحب هذه الحضرة المتملكة الأنوار أن تعتقنا أجمعين من كف النار وتصفي الأقدار وتذل الجبار وتغفر لنا الأمطار وترخص لنا الأسعار وتكفنا الأقدار وترحم البعيد والقريب والجار فها نحن يا أسد الله وأسد رسولك قد نزلنا فيهما يرجو الكل منا إنالة رسولك وحفظنا رهان الآمال بفنائك فأكببنا على مزرعينا وحاشاك أن تهملنا وقد استمطرنا من سحائب جودك السكوب ما تنهل وواديه وتزول يا رب كرمنا بها من نبينا رب المظاهر قدست أسرار وأقم غزال من سجل بحمه أوزاره لتفارق أوزاره وارزقنا بالمعدلات فإننا بجوار من لا شك يكرم جاره واحزم لنا بالصالحات إذا لنا من الحمام وأنشبت الفار ثم الصلاة على سلالة هاشم من طاب محلته وطاب نجاره والآل والصحب الكرام أولي قاصد الأنام ومن هم أنصاره ما أنشدت طلب المطوقة شلاؤنا بالألحان فيه إزار يا ستار المؤمنين صل سلم على شافع المذنبين وارض عن عمه سيد الشهداء حمزة شاملا لهم أجمعين يا غفار يا ستار اغفر المؤمنين صل سلم على شافع المذنبين وارض عن عمه سيد الشهداء حمزة
المؤمنين صل سلم على شفيع المذنبين وارض عن عمه سيد الشهداء حمزة شاملا لهم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله. نريد إلى رحمة للعالمين حق مولانا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. அவர்களுடைய சங்கை மிகுந்த சுப்ஹானல்லாஹ் மஜ்லிஸ் அவர்களுடைய அருமை சாட்சா சையது ஷுஹதா சையதுனா இமாம் ஹம்சா மௌலானா நாயகம் ரலியல்லாஹு அன்ஹு சங்கை மிகுந்த ஹம்சா நாயகத்தின் மஜ்லிஸ் சிறப்பாக அவருடைய சங்கைக்குரிய சையது ஹனீஃப் மௌலானா அல் காதிரி அவருடைய வீட்டில் சிறப்பாக நடைபெற்றது. தொடர்ந்து இன்ஷா அல்லாஹ் ஒரு வருஷம் நடைபெறும். முஹம்மதியா மன்சில ஷையுன் மௌலானா இப்ப மௌலானா சையது ஹுசைன் இன்ஷா அல்லாஹ் இப்பொழுது விசேஷமாக இந்த மஜ்லிஸ் நடைபெற நோக்கம் எங்களுடைய சங்கைக்குரிய சையது ஹனீஃப் மௌலானா அவருடைய தாயார் ஆஜியானி மர்ஹூமா ஃபாத்திமா ஷாக்கிரா உம்மா தாயாருடைய ஒரு வருஷம் வண்டியர் அவங்கள கத்துக்கொள் குர்ஆன் மஜ்லிஸ்ல யா நஃப்ஸே அவங்க உம்மா மட்டும் ஓதாம அவங்க 104 குர்ஆன் ஓதிச்சிக்க அவங்களும் அவங்க சார்ந்தவர்களும் உலமாக்கள் அது ஓதி மறுமணம் சல்லல்லாஹு மௌலூதி அம்தானாயத்து மௌலூதி ஓதி 104 குர்ஆனே அவங்க தந்தை பாகிஸ்தான்ல பாகிஸ்தானை சேர்ந்த சையத் சாதாத் மௌலானா சையத் ஹுசைன் மியா மௌலானா நாயகம் ரலியல்லாஹு அன்ஹு அவருடைய பேரிலும் அவருடைய தாயார் மர்ஹூமா ஆஜியானி ஃபாத்திமா ஷாக்கிரா உம்மா அல்லாஹ் தஆலா அந்த தாயாருடைய பேரில் உட்பட அந்த 104 குர்ஆனையும் ரஹ்மத்துல் லில் ஆலமீன் சையதுனா மௌலானா முஹம்மது ஸல்லல்லாஹு அலைஹி வஸல்லம் பேரிலும் அவருடைய பரிசுத்த அருள் பைத்தினர்களுடைய குடும்பத்தார்கள் பேரிலும் பரிசுத்த தோழர்கள் அலி உத்தம சஹாபாக்கள் பேரிலும் அதுபோன்று எங்களுடைய பத்ரு சஹாபாக்களுடைய பேரிலும் ஹம்சா நாயகத்துடைய பேரிலும் எங்களுடைய அவுலியாக்களுக்கெல்லாம் தலைவர் குத்பு நாயகம் ரலியல்லாஹு அன்ஹு பேரிலும் குத்பு சையதா ஷேக் உஸ்மான் ரலியல்லாஹு அன்ஹு அவர்கள் பேரிலும் விசேஷமாக மௌலானா தேசிய சாட்சா சையது மர்ஹூம் சையது ஹுசைன் மௌலானா அவருடைய பேரிலும் அதுபோன்று விசேஷமாக எங்களுடைய மர்ஹூம் உம்மர் ரசூல் எங்களுடைய அல்ஹாஜ் நௌஃபர் ஹாஜியார் மாஷா அல்லாஹ் பாபா ஃபிதர் மாஷா அல்லாஹ் அவருடைய பேரிலும் அதுபோன்று இக்பால் பாய் மர்ஹூம் அவர்கள் உட்பட இந்த மஜ்லிஸ்ல கலந்து கொண்டிருக்கக்கூடிய சையத் சாதகமார்கள் பாய் பள்ளி இமாம் முன்னாள் ஹனீஃபாத்திற்காக இந்தியாவில் படிக்கிறார்கள். ஹனீஃபாத்திற்கு பிறகு இந்த மஜ்லிஸ்ல கலந்திருக்கின்ற சையத் சாதாத்மார்கள் விசேஷமாக இந்த மஜ்லிஸுக்கு இதுவரைக்கும் யார் யார் கலந்து கொண்டு இன்று வஃபாத்தாய் கபருள்ள மன்னர்ல வாழ்றாங்களோ அத்தனை பேர்கள் இந்த பள்ளி மௌலானா மௌலவி எத்தனையோ உலமாக்கள் நிறைய அவர்தான் அலிஜி அப்துல் காதர் பாஜி எத்தனையோ பேர் இருக்கிறாங்க. மொத்தம் யார் யார் நாங்களும் இன்ஷா அல்லாஹ் போதாயினா அப்படி மஜ்லிஸ் நடக்கல சான்ஸ் கிடைக்கும் பத்திரத்திலே இன்னைக்கு ஷோலா கிடைக்குமா அல்ஹம்துலில்லாஹ். அது புதிய மாப்பிள்ள வந்தீங்க ஷம்சுல் ஹுதா மௌலை மாஷா அல்லாஹ். அதுபோன்று இன்ஷா அல்லாஹ் இந்த மஜ்லிஸில் கலந்து கொண்டு சங்கை மிகுந்த சையது சாதாத் மார்கள் உலமாக்கள் ஹாஃபிதுகள் முரீதீன்கள் முஹிப்பீன்கள் யார் யாரெல்லாம் நீங்க கலந்து கொண்டிருக்கிறீங்களோ உங்களை ஹம்சா நாயகத்தை கொண்டாடி வரக்கூடிய மர்ஹூம் அப்துல் ஹமீத் ஆஜியாட பேர்லேயும் அவங்க பரம்பரை குடும்பத்தார் யார் யார் மூத்தாரிகள் அவங்க பேர்லேயும் இந்த மஜ்லிஸில் கலந்து கொண்டு யார் யார் உம்மா வாப்பா வாக்குமா உம்மா அப்பம்மா சகோதர சகோதரர் யார் யாரெல்லாம் வஃபாத்தாய் கபர்வார் எல்லாரும் நினைச்சோம் அத்தனை பேருக்கும் மௌலானா ஜஸாக்கல்லாஹ் ஹைர் 104 குர்ஆன ஓதுறது எல்லாருக்கும் அந்த நன்மை போகும்.
إلى حضرة سيدنا ونبينا ومولانا رحمة للعالمين حق مولانا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم بالأرواح كلهم أجمعين. مولانا الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم. لقد حق القول على أكثرهم لا يؤمنون. جعلنا في أعناقهم فجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا وأغشيناهم فلا يبصرون. سواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم إنما تنذر من عبادك الخشية الرحمن بالغيب وتبشر المغفرة بوجه كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء نسيناه في إمام مبين. وضربنا مثلا أصحاب القرية جاءهم رسلنا يرسلنا إليهم فكذبوا ما فعززنا بذلك وقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا تسوسنا وما أنزل الرحمن من شيء قالوا ربنا إنا إليكم مرسلون وعلينا إلى البلاغ المبين. قالوا إنا زينا بكم ليلة تدعون من قالوا طائركم معكم وإذ كتبتم وأنفسكم وجاء بنفس المدينة التي وعلينا فبكم المسلمين. لكن لا يسلم اليوم وتدعون الله إلى عبد الذي بغيره يرجعون الذين يعلمون الله بالله إذا لم يضع المبين يعبد بربه واسمعوا إلى ذرية قال يأتيهم يعلمون لما غفر وأنزلنا على قومه من بعده كتب السماء وما كنا منزلين إلا بدنا سير وبارك بينهم وعدوا فلا حسب الجماعات ما يبلغ رسول الله ولم يروا Thank you.
الرحيم الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم لا أعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر غاسق إذا وقب من شر النفاثات في العقد من شر حاسد إذا حسد الله أكبر لا إله إلا الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والآخرة هم يؤمنون أولئك لا يؤمنون به وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات والأرض من الذي يشفع له إلا بإذنه ويعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما العليم شهد الله أنه لا إله إلا هو الملائكة وأولو العلم لا إله إلا هو العزيز الحكيم إن الله نزل دار الإسلام واليوم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزل الملك من تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير وتوحي إليك أحد من أعمال الليل وتحيي من الميت وتبين من الحي وتشفي من تشاء بغير حساب لله ما في السماوات وما في الأرض وإن كنتم ما في أنفسكم فيعلم لله يغفر لمن يشاء ويهدي من يشاء الله على كل شيء قدير آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون وآمن بالملائكة وكتبه ورسله ما كفر بين أحد ورسله قالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا تكلف الله نفسا إلا وسعها ما كسبت وعليها ما كسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ذلك يغفر الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابل الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير العليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيم الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحسن المبدع المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي
البر التواب المنعم المنتقم العفو الرؤوف المالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المعطي المانع الله النافع النور الهادي البديع الخافي الوارث الرشيد الصبور اللهم صل أفضل صلاة على أصحاب مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك وذكره اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك وذكره وصل وسلم على جميع الانبياء والمرسلين وعلى ملائكتك المقربين وعلى عبادك الصالحين وعلى اهل طاعتك اجمعين وارحمنا معهم برحمتك يا ارحم الراحمين الحمد لله رب العالمين ان شاء الله مفتي نال قربان تمام شيء الحاج العالم عبد الحفيظ مولوي استاذ اولم الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بحمده بكرة وأصيلا لا إله إلا الله نعبد بالله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون إلا الله صلى الله عليه وسلم وعز جنده وعز منا لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي لمن هو يكافئ مزيدا يا كريم يا رحيم يا الله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم عليه واغفر لنا ذنوبنا وخطايانا كلها يا رب العالمين صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا من الشاهدين والحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على النبي الأمي المكي
المدني القرشي الحاشمي سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ودخولنا ومولانا سيدنا محمد اللهم صل وسلم وبارك النبيين وعلى آله المهتدين وأصحابه الأكرمين اللهم انفعنا وارفعنا واسترنا واجبرنا واهدنا بالقرآن العظيم آمين. وبحق ما فيه وصدق ما فيه يا أرحم الراحمين ارحمنا ارحم والدينا ارحم قرباتنا ارحم حاضرينا ارحم مشايخنا ارحم جميع المسلمين اللهم لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك ومجدك سبحانك لا نحصي ثناء عليك انت كما اثنيت على نفسك اللهم اصرف عنا شر الدارين ببركه القران العظيم اللهم ارزقنا خير الدارين ببركه القران الحكيم اللهم اجعلنا ممن يقرأ فيرقى ولا تجعلنا ممن يقرأ فيشقى اكتب لنا براءة من النار وعتقا واحشرنا تحت لواء من كملته خلقا وخلقا يا ارحم الراحمين وارزقنا في الدنيا زيارته وفي الاخره شفاعته ولا تحرمنا رؤيته واوردنا حوضه المورود واحشرنا تحت واحشرنا غدا في زمرته تحت لوائه المعقول وجد اللهم من حول يوم القيامة ونسبه وضلاله ونحله اللهم اوصل صواب ما قرأناه وما مدحناه وما أنشدناه هدية واصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة ورحمة كاملة مقبولة مرضية منا إلى حضرة أصل القولين ورسول الثقلين صاحب قاب قوسين جد الحسن والحسين سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم إلى حضرات جميع الأنبياء والأولياء والعلماء والشهداء والفقهاء والصالحين إلى حضرات أصحاب المدنيين والأحديين والخندقيين والتبوكيين والحنينيين وصائب الصحابة والكرامات كلهم رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى حق شيخنا الرباني والغوث الصمداني شيخنا محي الدين عبد القادر الجيلاني إلى حق شيخنا السوداني العارفين السيد أحمد الكبير الرفاعي إلى حق شيخنا الشيخنا النصيح عثمان بن عبد الرحمن الصديق اليمني قدس الله سره إلى حق شيخنا وشيخنا مربينا شيخ السيد عبد الرشيد القادري والرفاعي إلى حضرات جميع شيخنا كلهم رضوان الله تعالى عليهم أجمعين اللهم زد لهم شرفا على شرفهم وفضلا على فضلهم وجاها على جاههم برحمتك يا أرحم الراحمين خصوصا إلى روح المرحومة الحاج هاني السيدة فاطمة شاكرة اللهم اغفر لها وارحمها اللهم اغفر لها وارحمها اللهم اغفر لها وارحمها اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها واكرم نزلها ووسع مدخلها واغسلها بالماء والثلج والبرد ونقها من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب العبيض من الدنس اللهم ابدلها دار الخير من دارها واهل الخير من اهلها وجيران الخير من جيرانها وعيدها من عذاب القبر وفتنته وادخلها الجنة يا رب العالمين ثم إلى أرواح جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات اللهم اغفر لهم وارحمهم واحشرهم وإيانا في زمرة المتقين اجعل اللهم صواب ما ختمنا هذه الخطوة الشريفة المكية المدنية هذه اليد واصلة ورحمة نازلة ورحمة شاملة منا إلى روح من اجتمعناها هنا بأسمائهم وعن قليل عن أسمائهم ومن ترون القرآن عظيما لأجرهم نحن اللهم بالقرآن العظيم مثواهم وكل بباب الرحمة صراهم واغفر زلتهم وارحم غربتهم وآمش وحشتهم وآمن روعتهم ونفس ظلمتهم ونبر محلتهم وكن لهم وليا وبنا وبهم حفيا اللهم ما كان من سيئات في ترسهم واصلح لهم ما ضاق من رمسهم واجعل الحور القوائم من انسهم وآله اللهم باليمين
اليمين كتبهم واجعل من النور المستنير جلبابهم وصير الجنة بعد ذلك معابهم واجعل بعفوك على قبيهم بعالهم وتجاوز اللهم عن ظلمهم وخطئهم اللهم البسهم من سندس والاستبرق وصفتهم على الصراط ولا تطع ولا تضل ولا تطلق اللهم اجعله يوم لقائك نورا ولقهم منك نظرة وسرورا اللهم اجعله من اهل الوجوه الباشرة اليك ناظرا ولا تجعله من اهل الوجوه الباسرة الذي تظن ان يفعل بها فاطرا انك اهل التقوى واهل المغفرة وولي الخيرات في الدنيا والاخرة اللهم اغفر لنا وله ولسائر اهل القبور من المسلمين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات ما كان بعد اللهم عليهم في قبورهم الضياء والنور والمسحة والسرور والمهجة والحبور والميزان والحور لا يوم النشور اللهم بارك لنا في كل امورنا خصوصا في امرنا هذا بركة تامة دائمة كما باركت على عبادك الصالحين اللهم انك تعلم امراضنا فاشفيها اللهم انك تعلم امراضنا فاشفيها اللهم انك تعلم امراضنا فاشفيها اللهم انك تعلم ذنوبنا فاغفرها وتعلم عيوبنا فاسترها وتعلم بلياتنا فادفعها يا دافع البليات اللهم اقض حاجاتنا وحاجات من اوصانا بالدعاء يا قاضي الحاجات ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولاساتذتنا ولمن حق علينا ولمن اوصانا بالدعاء ولجميع امه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ربنا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا صلى الله تعالى وسلم على خير خلقه سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين امين سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سيدي فنبي أوزي ويا مددي كل ليرا على الأداء بالمدد مجير إرلي بقود بيدي مدى مددي خليفة الله بنا محي الدين يا سيدي سندي حوزي ويا مددي كل لاهرا على الأداء بالمدد مجير إرلي بقود بيدي مدى مددي خليفة الله فينا محي الدين يا سيدي سندي حوزي ويا مددي كل لاهرا على الأداء بالمدد مجير إرلي وقود بيدي مدى مددي خليفة الله فينا محي الدين يا سيدي سندي حوزي ويا مددي كل لاهرا على الأعداء بالمدد مجير إرضي وخذ بيدي مدى مددي خليفة الله فينا محي الدين جلات وتمنعهم الله புகழும் எல்லாம் பலாயினிக்கோ அல்லாஹ்வே ரட்சித்தருள்வார் Allah
برحمته وزن الحسنى بحرمته وأردنا بطريقته ومحمد من الفطر صلوات الله بكل فم أرشد هادي خير الأمم صلى الله على الطريق على العلوي شيخ الجفري حمدك يا قيوم اختم بالخير لنا كل وعدنا معك علينا ثم عدم لك يا قلب الفردوس رغدي புகழ் கொண்டு முடித்து வைப்பாய் நலமனைத்தையும் எங்களுக்கு நிறைவு செய்வாய் நேமத்தை எங்களுக்கு நிலைக்க செய்வாய் உன்னை காவை வனத்தில் காண سيدا متبرر بايلنا अब خير عبادتك الحسنى وبقضو يا بايلنا صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه بسر شيخ جبريل لنا بيسر والبدع ثم نصر آمين يا رب العالمين سر شيخ الجبريل عدل لنا بيسر والبدع ثم نصر آمين يا رب العالمين سر شيخ جبريل عدل لنا بيسر والبدع ثم ناصر آمين يا رب العالمين يا لطيف لم نزل بنا بما نزل إنك لطيف ولم نزل بنا والمسلمين لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله